بيشتم امه وكمان ابوه ضربه بالعصا، قام رفع السكين على ابوه، ده يبقى ابن حرام وحرام عيشته مع ابوه. ما هو البعيد ناقص، ما عندوش ايمان ولا دين، ونسي حقوق الوالدين اللي وصى عليهم الدين، بقى زي الطلقه في سب الدين، ومن قلة الدين قدام الناس قام ضرب ابوه. لكن ابن الحلال يحافظ على امه وابوه، يحب على ايديهم ويدعوا له امه وابوه، عشان عايز حافظ جميل امه وابوه، ماشي بكلام ربنا ومحافظ على الشرع، وبيتكلم كلام عال بالدين والحدود والشرع. لو الجزع ملعوب فيه طبيعي من الفرع، ومن بعد مشي بالشرع كسب احترام امه وابوه. هي غالية عشان حلوان وادب حلوان، معلم احمد الشيمي ابو عادل وادب، تحية غالية معلم السعيد ابو مجد ابو سنة، تحية غالية مشوار ميوزك استاذ ابراهيم عصران ومصطفى ابراهيم، ديناصور باشمهندس باسل وسامح عصران. الدنيا فيها ناس لما تلحبوا وكسبوا فلوس، وناس عندها الكرامة والشهامة فلوس، وناس في العوج ياما مشوا وصرفوا فلوس، ناس كتير خيرها كتير وكتير معروفها، وناس عملت ناس ولا تنساش معروفها، وناس تغير على الشرف والصول معروفها، وناس بعد شرفها لما قبضوا فلوس. يا عديمة الأصل تعبت كتير وياكم، نسيتي ليه الجميل واللي عملته كتير وياكم، لماتك من الشارع وتاه المعروف وياكم. ما هو انت زي القرع تملك بنت البرة، ولحم رخيص سبتيه ببلاش برة، وسبت البيت ونمت في الشارع برة، لو بنت حرة ما كنتش شفت المرار وياكم. اللي ملهاش كبير تتعب على طول وياها، مدام هرجة تشوف قلة الأصل وياها، عديمة كرامة وتملي الشيطان ساكن جواها. ما هي عديمة الأصل قولولي مين يحاسبها، لا حاكم ولا كاسر ولا راجل يحاسبها، عايشة على الحرام ومفيش حد يحاسبها، وبنت الحرام سيبها لو هتاكل الشهد وياها. يا عديمة الأصل كفاية جوزك تعب مني، سقيتيه المرار وشاف الحرمان والعذاب منك، جبتله العار والمرار ووجع القلب بقى منك، بعد الهنا بعتيه وسبتيه عشان غير، وانت لا تنفعي ليه يا خسيسة ولا الغير، بكرة تبيعي غيره برضه عشان غيره، كلت شادي غيره ما صدق ان خلص منك.